يا حلوين. صباح النور. شلونكم اليوم؟ زينين الحمد لله فرحانين الحمد لله. اليوم درسنا أنين بناء. هذا الإنسان إنسان رائع، إنسان يقدم خدمة للمجتمع والإنسانية كلها. هذا الإنسان اللي يبني البيوت والدور والمدارس والمستشفيات، ذولا ناس لازم نحترمهم ونحبهم، مو؟ إيه. عافية بالشطار. هم ايش قد قاعد يتعبون ويقدمون لنا اشكال حلوة وخدمات رائعة حتى يطلع البيوت مالتنا كلش حلوة، مو؟ احنا اليوم درسنا أنين بناء، درسنا اليوم أنين بناء. يلا راح اقرا لكم الدرس وانتبهوا علي، تمام؟ يلا. أنين بناء، أنين أبو مأمون، بناء مأمون يقول نبني دارنا ونبني دار أديب. هسه قرينا الدرس وهسه راح نروح أشوفكم البناء شلون يبني البيوت والموقع مال التصوير مالتنا، تمام حبيباتي؟ تمام. يا بودي عافية عافية. نروح لدمون نبني دارنا ونبني دار أديب. بالتاريخ بالدم انكتب مجدك، يشهد بابل واشور والملويه لك وحدك. تشهد بابل واشور يلا يلا انت يلا وانطبع فينا وطننا وما نحب غيره. جنة يا عراق انت وما يخلص ابد عافية. اسمك وانطبع فينا وطننا وما نحب غيره. بشعر اطريك راح احتاج الف ورقة، نخلاتك شعار العز وعزك من وجد مثله، او يشهد لك فرات الخير وهيبة مي نهر دجله، نخلاتك شعار.